لهفي لقد أضيع قدرها حتى توارى بالحجاب بدرها. تجرعت من غصص الزمان ما جاوز الحد من البيان. أهكذا يصنع بابنة الناس؟ قال ولا تسلي خبر المسمار ولست أدري خبر المسمار. سل صدر خزانة الأسرار. أويلي ما أدري تتحمل هالبيت لو ما تتحمله. ومن نبوع الدم من ثدييها يعرف يا سادة يعرف عظم ما جرى عليها وجاوزوا الحد بلطم الخد. طويل عليك الكل يبكي. وجاوزوا الحد بلطم الخد شلت يدهون رامي ويل تعدي. قال سليم اقرأ اقرأ قلت يا سلمان. انا اعرف هالابيات لها وقع هاي الرجوز لها وقع بقلوبكم وقلوبكن يا مؤمنة. قال سليم قلت يا سلمان هل دخلوا ولم يكن استئذان. فقال وعزة الجبار ليس على زهراء من خماري لكنه وين راحت وين راحت يا سادة لكنها لاذت وراء الباب. اقرأ اقرأ خل صوتك يعتلي على صوتي. رعاية للستر والحجاب. قال لسليم بن قيس يا سلمان المحمدي يوم أن رأوها بهذه الحالة ابتعدوا عنها. قال فموذ رأوها فموذ رأوها يا عصروها عصرا كادت بنفسي التموت حسرا فأسقطت بنت الهدى وحزنا جنينها ذاك المسمى محسنا